ما بيفكرنا بالحاج هتلر. انما يعني هسيزينهم، هو هتلر حاج امتى بالظبط؟ هو انا خلصت من ولاد الكلب دول. يا اخويا مسخة من ست اللي سيدي. انتوا زعلانين من الشموع ليه يا جماعه؟ دي حتى عامله جو رومانتيكي خالص. دي نيله ايه دي؟ الناس هتموت ودي بتقولي رومانتيكي؟ مالك بصلي كده ليه؟ ما تيجي تاكليني قلمين احسن. اهدي شويه يا ابتهال يا بنتي، دي مريم برضو بتحبك ولا ما بتحبهاش؟ خير يا ابتهال، فارده قلوعك علينا كده ليه؟ وانت بقى المحاميه بتاعتها؟ ايوه انا المحاميه بتاعتها، لو عايزه حاجه تقوليها اتفضلي قوليها. ليلى انت ايه اللي دخلك بناتهم دلوقتي؟ شغل البلطجه ده مش علينا. انا بلطجيه؟ هو انت هتجيبيه من بره يعني؟